اي شوفوا فيا، طاقوا لنا اصحابكم وصحاباتكم اسيدي، باغيين نشيعوا، باغيين نشيعوا اسيدي. هي طاقي طاقي. السلام عليكم دبدوبات، الخنوزات، البايرات، الهجالات، الشابات، الكليبات، les hommes. على بالي عندي مده ما بنتش، توحشتوني وتوحشتكم. اليوم جيتكم ب sujet extraordinaire، تبعوا معنا. الموضوع اليوم تاعنا كده الشعب في الجامعات الجزائرية، أخي وأختي شكوبستانيون. وعندنا أولا طلاب اللغة الإنجليزية، غادي نبدو بالرجال من بعد نجو للنساء. في هادو الفئة تاع اللي يقروا English خويا الروجي. Bon، اللي يقروا anglais تلقاهم généralement toujours يمتازون بقداس كبير على الرجلين وما عندهمش problème تاع الحياه، بغات تنوض ولا تقعد الله يسهل عليها. هما اللي يمتازون بهذيك المقولة الشهيرة تاع الصح في العقل ما يهمش الهندام، ويلبسوا واحد الجينات ما يطايوهمش، يجوا عراض بزاف، زعما تكون l'auto فايته normal يطلع الجين تاعه، تدخل هذيك l'auto وتخرج من زعما عادي عادي، ما عندهمش problème. هما تلقاهم حافظين كاع المسيرة تاع توباك وتاع بيكي. نعطيك exemple، زعما هكا تبغي تهضر معاه في توباك يجبد لك وين كان يخرا توباك، وين كان يجيه الوجع، وين كتجيه intoxication، يهضر لك على ايمينام، على les ex تاوعها، شكون اللي بغاها ايمينام، بنته كيسموها، بنتها مع من خرجت ومع من كملت ومع من غادي تخرج plus tard. زعما normal هاد الصورة كاع يعرفوهم، غير ما بقاش تناقرهم فيهم. دروك غادي نجيك للنساء تاعهم. النساء تاعهم كاع يستخيلوا روحهم عارضات ازياء عالميين، يستخيلوا روحهم Miss Monde، كاع يتمشوا هذيك تمشى كيما هكا، يطلقوا شعرهم، I student English yeah baby. هما كيما هكا مساكين، وعندهم واحد ال problème هادو الشيرات اللي يقروا English مساكين، genre كي يكونوا يقروا cours ولا TD ينسوا هذاك mode English، ينسوه في عقلهم. genre كي تخرج برا تنسى بلي راها في l'Algérie. عندهم عقلية حاسين مساكين بلي راهم عايشين في امريكان. زعما راها تمشى هكا في ال cours في الجامعه، تلقى صاحبتها yeah baby I miss you، you are beautiful today. تسمع كاع للناس بلي انا نقرا anglais، افهموني يا ناس، انا نقرا anglais، انا نقرا anglais. وهما هادو الطلاب باللغة الانجليزية يجوك شغل يقنعوك، تهضر معاهم كلمة يفهمك باللي هو في MBC 2 كي يتفرج وفي MBC Action كي يتفرج ما يقراش الترجمه، هو يفهم direct ما يقراش الترجمه. وعندهم واحد العقلية تاني، genre كي يهضروا معاك يبغوا يهضروا كي les Américains. زعما c'est vrai هما يقروا anglais بصح يهضروها كيما les Américains، زعما ما يقولكش water يقولك وور وور، راك فاهم صاحبي؟ شو تلقاهم يبغوا les bouquins، يبيكونوا يبوكوني يبوكينو. genre تنوض على 8 تاع الصباح تلقى هذه اللي تقرا anglais هكا قاطبه كتاب تقرا على مسيره تاع جاستن بيبر، تمشى شوية تلقى صاحبتها قاطبه كتاب ثاني تقرا على جورج واسوف ب l'anglais. هما هكا يبغوا يبوكينو les bouquins خويا، يبغوا يبوكينو هما هكا، هما انا خاطيني، هما يبغوا يبوكينو les bouquins. النساء تاعهم تلقاهم حافظين المسيرة تاع سيلينا غوميز، تحكي لك كاع سيلينا غوميز وين كتبكي وين كتجيها العادة الشهرية وين كتروح لها وبزاف صوالح كيما هكا. سمحوا لي زعما والله نحكي لكم انا la vérité، لا حياء في الدين. وتلقاهم حافظين كاع les stars تاع امريكان، كاع يعرفوهم، راك فاهم؟ ويبكوا معاهم كيما مايكل جاكسون تلقاهم ساكن يبكوا، كي ايمينام يطلق مرته تلقاهم يبكوا. هادو النساء تاعهم كيما هكا جايين حنان، جايين حنان، فيهم الحنان الحنان. وهادو اللي يقروا anglais عندهم هذيك المقولة تاع حنا في حنا والبراني عفنا. genre تلقاهم غير ما بيناتهم، ما يريحوش مع واحد يقرا français ولا واحد يقرا droit ولا واحد يقرا لغة عربيه، لا غير anglais في anglais. يديروا جمايع كي تخرج هكا la cour في الجامعة تلقاهم دايرين جمايع، ايوا تلقى هذوك اللي الرجال تاعهم اللي يلبسوا قوداس ومربيين شعرهم شادين la guitare، ايوا يضربوا just gonna stay when I love baby. ايوا النساء تاعهم هكا حسب روحهم Miss Monde، الشعر طويل مبوكلي و les parfums، يديروا غير هاك شغل يعيشوا هذيك اللحظة كيما هكا، يعيشوا يديروا شعرهم كيما هكا يعيشوا هذيك اللحظه. واو وكنروح للطلاب تاع biologie، خويا خويا biologie تنطبق عليهم هذيك المقولة تاع انا ادرس biologie لا تكلمني لا تكلمني. كاع يستخيلوا روحهم طب اصحاب biologie، تلقى toujours اللي يقرا biologie غير من الطبيب، اللي تقرا biologie غير من الطبيب، يغيروا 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 ما يكذبوش عليك خويا. كي يلبسوا هذيك الطابليه يبدو هكا في هذاك القادوس يشوفوا كيما هاك، تحسبهم هما اللي راهم غادي يبدلوا الجزائر، هما اللي غادي ينحوا العصابه، هكا يشوفوا sérieux، يجوا sérieux يلبسوا هذوك الطابليه وكاع يجوا يديروا هذوك les lunettes تاع سولكينغ، شاو هما ماشي كيما تاع سولكينغ، يديروهم قد هاك بيض، يغطوا العين ويزيدوا يغطوا الحاجب والشفار ويوصلوا حتى للشعر قد هاك النواظر، ويجوا هكا النساء تاعهم يجوا هكا مشنفات ما يضحكوش. وشغل هما عندهم شغل السلام بالدراهم ب 100 اورو، زعما تقول السلام عليكم ما تجاوبكش، اللي تقرا biologie تقول السلام عليكم اختي دير لك هاك تروح، ما عندهاش الوقت ما عندهاش الوقت. وكاع يستخيلوا روحهم هادو النساء اللي يقروا biologie، يستخيلوا روحهم بلي غادي يحلوا laboratoire تاع التعيار، كاع يستخيلوا روحهم بلي غادي يحلوا grand laboratoire ويديروا 100 خدام و 100 خدامه ويدخلوا les milliards et les billiards. هما هكا يستخايلوا مساكين، problème تاع خيال كيما هكا، يجوا ما يهضروش مع الناس. هادو تاع biologie يجوا يقروا ويروحوا النسا تاعهم، يقروا والدار، ما يهتموا لا بالهندام لا والو. عندهم الصح مهم القرايه، القراية ما يضيعوش ساعة في النهار، ساعة TD ما يراطوش، cours ما يراطوش، يجوا يقروا بزاف ويجوا ما يهضروش. الرجال تاعهم biologie دايرين غير كي صحاب anglais اللي حكيت لكم عليهم في الاول، يلبسوا سراويل larges وثاني يلبسوا godasses. دروك غادي نجيك لصحاب français. صحاب français الرجال تاعهم يا خويا يا خويا جايين sérieux بزاف بزاف بزاف. bon عندهم كل début de semaine بالسبت يروحوا يطراسوا اللحية وشعرهم يجي رطب وهاوت كيما هكا، ولا يديروا له هذيك تاع عبد الحليم شوا في الطالع، ما عبد الحليم يهودها هما يديروها هكا شوية هكا مجبوده في الطالع. يجوا des bruns ويجوا des blondos ويجوا ناس ملاح، زعما ناس ملاح، هما شو sérieux، عمرهم ولا يحنوا ظهرهم، toujours يجوا دايرين كيما هكا، يلبسوا les classiques، les classiques خويا، la chemise noire مع mocassin مع بلازير، ما تامنش، مهم يلبسوا غير الكلاسيك ويرفدوا المحفظة كيما هكا، هذيك المحفظة اللي يرفدوها هكا المحاميين وكاع، هما يرفدوها كيما هكا ويتمشوا. bon هما هادو اللي يقروا français رجال، généralement رجال تاعهم، غادي نحكي لك على رجال، toujours كي تبقى له عام ويكمل ولا ça y est يكمل licence وراه في الماستر، يولي présenter روحه برا بلي prof de français، يامنها ويقتنع بها. جون زعما تلقاه تقول له معرفة خير خويا، كراك داير؟ ça va؟ لاباس؟ ça va الحمد لله، je suis un prof de français. ça y est هما كي يكملوا يستخيلوا روحهم prof de français، واللي ما يستخيلش روحه prof de français يستخيل روحه يخدم في القنصليه تاع فرنسا ولا وين يديروا demande visa. هو هكا يستخيل، هما هكا يستخيلوا روحهم يا prof يا يخدموا في القنصليه تاع فرنسا. هكا مساكين صحاب فرنسا، هادو رجال. غادي نجيكم دروك لنسا، النسا تاعهم خويا خويا اش نحكي لك واش نخلي لك، يجوا مقرطحات لكوطات لكوطات، بصح حطه خويا الحطه في القش، هما الوالا في la fac، لا خرجت كيراتين هما الوالا يديروها، لا خرجوا les mèches جدد هما الوالا يديروها، ويديروا هاد العفسة بزاف تاع ça m'a fait de la gueule، voilà je peux plus، y a trop de TD، y a trop d'exposés، y a trop de cours، voilà je peux plus، je peux plus، wow merde merde، je peux plus des études، je peux plus des études. وما يجوا غير يشكو النساء تاعهم، غير يشكو غير يشكو غير يشكو، ما يقدوش لل TD يات وال cours، ويقروا من 8 ل 5 ونص، وتلقاهم كاع كارهين القرايه، بصح مساكين يقروا من 8 ل 5 ونص، وتلقاهم غير يشكو. وتلقاهم في ال foyer يديروا زوج طوابل ثلاثة ويحطوا السقايط، يجمعوا 12 شيره ولا 13 شيره. هما تاع français ما يتكوبلوش، ما يريحوش نسا مع الرجال، لا الرجال تاعهم وحدهم ونسا تاعهم وحدهم. دروك غادي يجيك في النسا يديروا زوج طوابل يجمعوا 12 شيره، ايوا والسقايط بكل الانواع، البيتزا، les fromages، le croissant، les jus، la Coca-Cola، المهم يقلشوا امارهم، يقلشوا امارهم. وهادو الشيره تاع français زعما تجي تهضر معاها ولا زعما تقول لها حاجه، il faut تقول فيها la وانت تقول le، ça y est هنا تلقم لك، تعطيك لهنا، تقول لك خويا راك غلط parce que le passé composé non c'est le futur tu vois. المهم خويا غير ما تبقاش تهضر معاها بال français، خاطرش غادي تهضر معاها بال français غادي تباصي، غير هضر بالعربية و ça y est. سعفوهم هادو غير خوتنا تاع français مساكين، هادو غير تاعنا، غير ولاد بلده، غير des fois اضرار المخدرات دير لهم كيما هاك، سعفوهم سعفوهم. دروك غادي يجيكم صحاب اللغة العربيه. انا في اللغة العربية وضحكت زعما، سمحوا لي. صحاب اللغة العربية الرجال تاعهم مساكين هادوك اللي ناس ملاح، الرجال تاعهم اللي كي تقول له البغلة الطير يقول لك واه الطير، تقول لها هواري بومدين مازال حي يقول لك واه مازال حي. يجوا ناس ملاح ناس ملاح ناس ما يأدوش، ونسا تاعهم مساكين طيبات على الزواج، يحوسوا يجوا لهذوك الجامعة غير باه يتزوجوا، يدخلوا لهذيك la fac غير باه يتزوجوا مساكين، ما داينها لا في قرايه لا والو، تحوس غير على راجل، تجي لهذيك الجامعة باه تلقى غير راجل وتزوج ودير دار ووليدات. هادو هما اصحاب اللغة العربية مساكين، غير حشيشه وطالبه معيشه، والله العظيم نبغيهم اصحاب اللغة العربية. دروك غادي نجيكم لصحاب ال SM وال ST. هادو خوتنا تاع ال SM وال ST مساكين شغل قاطعين لياس من البلاد، قاطعين لياس من الدوله، قاطعين لياس من هاد الحياه، غير جايين غير هاك شغل ربحنا الباك يا ça y est جينا للجامعة و ça y est. ايوا تلقاهم généralement مساكين يقروا عام الاول يدخلوا كاع ال rattrapage، كاع تلقاهم طايبين في ال rattrapage. صحاب ال ST وال SM يخدموا العسكر في ال rattrapage مساكين، يطيبوا يطيبوا يطيبوا، تلقاهم toujours في ال rattrapage toujours، لا في صيف لا تلقاهم يقروا مساكين، لا في رمضان تلقاهم يقروا، لا في شتاء تلقاهم يقروا، لا في حمان تلقاهم يقروا مساكين كيما هكا طايبين طايبين و toujours حامدين ربي. من بعد يضربوا عام عامين كيما هكا، من بعد الرجال تاعهم ça dépend يروحوا les supermarchés، كاين اللي يروح يخدم agent، كاين اللي gager، ونسا تاعهم مساكين يستنوا تاني كاش خطاب ولا يستنوا كاش فيزا ويعطوها من هاد البلاد مساكين، خاطش طابوا في ال rattrapage، طابوا ما قدوش. صحاب ال SM وال ST ربي معاهم مساكين، ويجوا ناس ملاح كاع هاد الصوالح، وتلقاهم يضحكوا ويلعبوا ويردوا السلام ويجاوبوا المسكين ويقيموا المسكين. هادو صحاب ال SM وال ST زعما نشهد عليهم. دروك نجي اللي يقروا maths، حاجة الاولى الرجال les maths élém، الرجال تاعهم مساكين. هذاك ما عطا الله، تلقاهم يديروا الشما، يكموا الدخان، لا كان زطله يكمي معاك الزطله، تلقاه يتمشى وحده، des fois يكره يتمشى وحده. ال maths، problème تاع maths، ال maths يرده كيما هاك. des fois تلقاه مسكين يتمشى وحده ويغني، des fois تلقاه يلعب هكا بسنيه، des fois تلقاه ياكل في ضفاره، des fois تلقاه يهضر مع bouton. ال maths، ال maths يرده كيما هاك، ال maths مسكين. ونسا تاعهم يجوا كيما هذوك تاع الغجر، هذوك تاع الغجر اللي يقروا maths. الا من نسا مساكين تلقاها تلبس بونطالون مع survêt و liquette الفوق، ça dépend، يميكسو كلشي. تلقاها دايرة chemise vert مع سروال روج مع basket rose. هما كيما هكا صحاب ال maths. ال maths، ال maths، problème de maths، c'est tout. هما سببهم ال maths، الحسابات خويا، الحسابات. دروك غادي نجيك لصحاب psycho. خويا خويا على صحاب ال psycho، الرجال تاعهم صحاب psycho. لا كنت تاكل كيما هاك يقول لك صاحبي راني نشوفك باللي ما راكش تمضغ نيشان، راه عندك التهاب في الالياف العصبيه. لا كون حكيت عينك زوج خطرات هكا، زعما كان فيك لامش ولا ما رقدتش غاية، ولا يقول لك صاحبي راه فيك ارتكاب مع الارتجاف، وهذا يظهر من القلق، القلق الداخلي. ما على les psychologues خويا، تغلط دير حاجة يكومونتي لك عليها. ونسى تاعهم الهلاويات يموتوا على les excursions، يستنوا غير وين تجوا les excursions. واي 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 واي، مداغ والبحر، يا ربي يا ربي يا ربي. دروك عادي نجي لصحاب sciences éco. صحاب sciences éco مساكين غير يقروا باه يقروا، غير باه يردوا الوالدين وصاي، راهم يقروا غير باه يردوا الوالدين وصاي. bon، كي تدخل sciences éco، صحاب sciences éco، شحال من واحد شفته دخل première année بلا لحيه، في ال deuxième année اللحية ولات قدام هاك. الهم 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 الهم، القراية بزاف، الشعر ينوض، الشعر خويا يشنف. هادو هما صحاب sciences éco مساكين، وكاع يحلموا باه يولوا يخدموا في بونكا مساكين. mais dommage مساكين، كي يكملوا ما كان لا بونكا لا قهوة لا والو. اخويا اخويا، ونسى تاعهم، نسى تاعهم غير كيما تاع الدروه، غير كيما تاع الدروه مساكين، يجوا دايرين هاك وكارهين، وعلى العام يشكو، على العام عيانين، وعلى العام transport كشفهم. ودروك نختم هاد spécialité تاعي، je suis master en droit. حنا صحاب ال droit، شوفوا، الكذب نعطوه قتله. الكذب احنا مواليه، نكذبوا خير الله يا خويا يا خويا، الكذب والتخرميط حنا مواليه. تلقانا في الجامعة غير تاع مدامات، نديرو بالثلاثة بالربعه بالخمسة ونكذبوا خير الله، نكذبوا غاية وحاكمتنا bien. ونجو نكمو des fois الغالية بكل احتراماتي، نجو des fois نديرو هذاك الكارو ولا زوج باه نطلعوا الراس، راك فاهم. و généralement قلت لكم، نعاود ناكد لكم، حنا الرجال تاع ال droit الكذب نعطوه قتله. نكذبوا تبارك الله علينا عليهم، بعد نولوا des avocats وكاع ونلعبوها فهيميه ونفهموا في كل شيء، والحاجة اللي تجيبها لنا ننتقدوها. حنا صحاب ال droit الحاجة اللي تجيبها لنا ننتقدوها، لا حراك ننتقدوه، لا بوتفليقه ننتقدوه، لا بن صالح ننتقدوه، لا بوتين ننتقدوه. وتشوفنا في les statuts في الفيسبوك نهضروا غير على المواد القانونية والنظام العام والادب العام والدستور. حنا فهيميه نفهموا في كل شيء. وكي نريحوا في القهاوي، راك شايف، نقروا droit حنا، راك شايف صاحبي، طالب قانون، ان شاء الله futur juge، futur avocat. حنا نخدموا partout خويا، ماشي كيما نتوما، حنا نخدموا في كل شيء. او انا غادي نولي l'huissier، انا غادي نولي juge. ايام بعد نصهم صحاب الحقوق مساكين، اللي قضبها manœuvrer، اللي مسكين يحرق، اللي مسكين ça dépend يتبلى بالزطله، كاين اللي يتبلى بالشراب. ونسى تاعنا كاع يجوا متحجبات، صحاب ال droit كاع يجوا متحجبات كاع اخويا يا خويا، ويجوا مترترات، متحجبات ومترترات ودايرين هاك، وكاع يسخايلوا باللي غادي يولوا des juges وغادي يولوا des avocats. و c'est rare وين تلقى زعما الزين في ال droit، سمحوا لي. المهم هادو الشيرات تاعنا كاع يستخيلوا روحهم باللي غادي يولوا des juges وغادي يولوا des avocats، وتلقاهم يشكموا بزاف، يشكموا les profs باه يربحوا ال marché وباه يولوا des majors de promo. هاد النساء تاعنا ايام بعد مساكين كي كملوا قرايتهم عندهم هذاك العام chômage، العام الزوج chômage، العام الثالث عمري dommage. هي تبقى تستنى في خطاب والزواج خاطر شكتلها العواج. bon، والله العظيم vraiment نبغيكم بزاف، وهذا درته غير باه نضحكوا، وان شاء الله ربي كاع ينجحنا، وان شاء الله ربي كاع يحقق لنا احلامنا، وان شاء الله البلاد تتبدل وكاع نلقوا منصب عامل على حسب التعب اللي تعبناه والمجهودات اللي بذلناهم في هذه الدراسة وفي الحياة الجامعية وفي التجرجير الجامعي. ونموت عليكم كل واحد وكل واحدة راها تشوف فيا. طاقوا صاحبكم ولا صاحبتكم يقرا تخصص في هادو اللي هدرت عليهم انا، طاقية وخلونا نضحكوا. والسلام عليكم اخوتي.